يا هلا ومسهلا. طبعا سالفتنا اليوم سالفة نايف. طبعا السالفة اللي أقولها لكم الحين هذه تخص فئة معينة بالمجتمع، فئة معينة بس قليلة الفئة هذه. طبعا سالفتنا سالفة نايف، والقصص اللي أقولها من واقع مجتمعنا. نايف متزوج، عنده 3 عيال وبنت، وأكبر عياله مخلص الثانوية. نايف عمره بال50، 49 50، ومتقاعد من العسكرية وساكن بالشمال. نايف على قد حاله، ساكن ببيت شعبي، لكن عنده مرة، وأنا أتكلم عن الفئة هذه. عنده مرة تقش الأخضر واليابس، تقش الأخضر، ما تخلي على داره شيء، كل شيء هات جيب هات، خاصة اللي نزل راتبه تقصه تاخذه كله، بس تعطيه مصرف، مو تاخذ تحطه مخباعة يعني ولا شيء، لا، تتعذر نبي ونبي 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 ونبي. هالمرة السنعة واللي تحب رجلها صحيح، تسنع رجلها وتدله على الخير، ما تضغط عليها. المرة متسنعة ما تضغط على رجلها، أهم شيء إنها تكشخ وتلبس عند خواتها وعند خوياتها، والحال وسط ما من حال. لا، هذه مي مرة متسنعة، هذه مي مرة ما تحب رجلها، هذه أهم شيء نفسها. المفروض إنها تدله، تقول تعال نجمع نبي نعمر بيت، نبي نسوي، نبي نفعل، يعني تعطيه، مو أهم شيء إنها تكشخ. جاء يوم من الأيام اللي عياله يقولون يا أيوبا تدري أمي وش توصي خالتي؟ عياله صغار دولة. قال وش يوصي؟ وش توصي أمك؟ قال أمي تقول خالتي مصي دمه، نشفيه، لا تخلين بحيلته ريال واحد، لا تخلين عنده شيء، ترى إن خليت عنده شيء، إن خليت عنده فلوس تراه يجمع ويعرس عليك، راح تندمين، لكن نشفيه. هنا كلامنا. في بعض الحريم ينشفون رجالهم بحجة انه اذا صار عنده فلوس يعرس، مو كذا، لا، مي هاللون. هذا منين جايبين انتم الفكر هذا؟ لكن خلينا نعلمكم وش صار بعد بنايف. يوم علموه العيال وهذا سكت نايف ولا تكلم. قال يعني شوف تفكير المرة، تبغى تهلك علشان ما يعرس. هالرجل اللي بيعرس يعرس، ما يلده شيء، لكن هو ما يفكر بالعرس اصلا. وين فقر وعرس اين هذا؟ ما تجي، ما تركب. هي الان تبي تكد نايف، تبي تكده. قالت يا نايف اشتري سيارة، وهو لا يقول له شيء أبد، طلباتها وكل حاجة يداريها وكل شيء، بس لكن تغيرت النظرة من يوم سمع الكلام، يداريها وكل حاجة. قال تشتري سيارة كد عليها. قال شلون؟ قال تشتري سيارة وكد عليها، تبغى تنشفه تنشيف صح، وهي لسانها طويل عليه لسانها. يا ولد انت ايش بلاس انت يا بنت الحلال. قال تشتري سيارة وكد عليها. يا ولد ما نبي هالسيارة يا مرة، انت ايش بلات انت يا مرة؟ قالت ما في اشتري سيارة. وهي قالت خذ الحين قرض. وفعلا يوم راح للبنك حسب القرض، قالوا نعطيك القيمة الفلانية، خذت نصهن، قالت نصهن يكفي انك سيارة له. هنا تبدأ السالفة، هنا تبدأ سالفتنا مع نايف. من هنا هو يروح للرياض وطب المعرض، إلا يقول أشوف مرة معاه هندي تسولف مع مصري حق المعرض، تناقشون ما أدري إيش تبي منه بالضبط. يقول أنا متجه لمهم، رايح لمهم متجه. يقول يوم وقفت عند المصري قلت السلام عليكم، قال عليك السلام. قلت أبغى لي باص. قال لحظة يا سعادة البي، لحظة شوي، لحظة ما تشوف الزبون معي. قلت أبغى لي باص، وين الباصات وهذا؟ قال لحظة يا باشا، إيش بلاك أنت؟ لحظة. قالت هالمرة لا خلوا ياخذ راحته، ودلوا بالباصات وين مكانهن. قال هناك الباصات المستعملات اللي كذا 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 كذا. يقول هو يروح للباصات لين وقفت عندنا. والله يوم وقفت عندنا قلبي
خفق. قال طيب وش المطلوب؟ قالت انت اول شيء شكلك شمالي من سوالفك، شكلك كذا شمالي. قال لي نعم انا من الشمال. قالت انا ابيك تستر علي. قال استر علي تسب وشه؟ قالت يا اخي انا ابيك تتزوجني. قال انا متزوج وعندي عيال وانا ما عرفت اصلا شلون تزوجت. قالت انا اعلمك من هو انا. قالت له تعرف فلان بن فلان التاجر الفلاني؟ قال والله ما اعرفه لكن اسمع فيه. قالت انا بنته. طبعا لي اخو اكبر مني ولي 2 اخوان اصغر مني، وانا طبعا مع العلم اني مطلقه، مرة مطلقه. انا ابوي زوجني واحد مثلنا كذا مثل ثراتنا، وقعدت عنده يمكن سنة او اقل من سنة وتطلقت. يعاملها معاملة يعني ما هي زينة، تقول يعاملني معاملة ما هي زينة. وبعدها انا حلفت اني انا اللي اختار الرجل اللي يكون لي. قلت لابوي انا اللي اختاره، وانت والله يا فلان من يوم شفتك والله خفق قلبي. هو يجي نايف قال والله حتى انا بعد خفق قلبي والله انه تسذوب. قال انا نايف، قال انا اسمي نايف بن فلان القبيلة الفلانية، ساكن بالشمال بالمنطقة الفلانية. الشمال طبعا حايل، تبوك، سكاكة، عرعر، هو بالمناطق هذه. وانا والله اني حبيت تسمع. تبين تسألين عني اسألي. قالت يا ابن الحلال انت بتسأل عني اسأل. قال لا والله خلاص انا والله سألت، لكن وش المطلوب مني؟ قالت المطلوب بك تتزوجني. قال اول شيء ما اقدر اتزوجك لعدة اسباب. قال لها اول شيء انا عندي مرة تقل ضبعه، والله لو تدري بالسالفة اللي بيني وبين تجي وتمص دمك. وثاني شيء انا وين وانتم وين، وش جاب هذا فرق. وثالث شيء انا والله ما ادخل على طمع. ورابع شيء ما اقدر افتح بيتي. قالت له يا نايف انا بعلمك بالعلم اللي يجمد على شربك. انا يا نايف ما رتم اشتريتك ابد، انا ابغاك لي زوج، وش ما بغيت ابشر. امورك هذه كل ابوها هالطفس اللي ذكرتها هذه كلها تنحل، لكن انا ابغاك يا نايف، ابي اتزوجك. انت بالزواج؟ قال لي والله الحين ابي الزواج، لكن انت يا نايف ايش عندك هنا بالرياض؟ قال والله انا جاي اشتري سياره كد عليها. قلت تكد عليها؟ قال لي قالت راح لها ويجيك الخبر. وشوف يا نايف اتصل بي، انا ما راح ازعجك بس لازم يوميا تتصل بي، لا حسيت نفسك فاضي اتصل بي. قال خلاص. هو يجي نايف يشد حاله ويمشي للرياض، لا شو اسمه بغيت اقولها المنطقه، ويمشي لهاله. يوم جاء عند هاله وفعلا نايف راح لديرته. قالت يا نايف، قام يكلمها ابو اسبوعين 3 اسابيع يكلمها. قالت يا نايف وش بيتك؟ قال والله بيت شعبي. قالت راح اختار لك البيت اللي تبغاه. راح المكتب عقار، فعلا راح المكتب عقار هو يختار له بيت حلو. وقالت اعطني راعي المكتب، كم قيمة المكتب، اعطني حسابكم، ويتحول للمكتب الفلوس. وقالت حطوا البيت باسم نايف، فعلا هدية. قالت راح لصالة عبد اللطيف جميل وخذ لك جيب، وراح لعبد اللطيف جميل وكلمت حقة المبيعات وقالت كم قيمة الجيب وهذا التحويل يجيكم التحويل، حطوه باسم نايف. وفعلا الحين نايف معه جيب. قالت لا تعلم احد الان، وقف لين اقول لك. فعلا راح خذ السيارة وخذ الجيب ويوريهن المرة. قالت منين جبتهن؟ قالت تذكرين يوم اروح للرياض يوم ما جبت السيارة، يوم قلتي لي ليش ما جبت السيارة؟ قلت بعدين اعلمك. قالت ايه؟ قال انا رايح للرياض، يوم جيت المعرض الا في واحد من الشيوخ معه الخوية، يوم دخل باب المعرض اللي زلقت رجله وقلب على ورع. شوف هذا اعطاها التسذبة، سكتها بالتسذبة هذه وقلب على ورع، الا انا له وانا امسكه انقذت حياته. قال والله انك انقذت حياتي، ابشر باللي تبيه. انت ايش جابك هنا؟ قلت والله بشتري لي باص قرنبع. قال لا راح لها لك ويجيك كل شيء، وهذا منه هالخير. قلت
الله يطول عمره، الله يخليه، الله يخليه، الله يخليه. وش نسوي الحين؟ نبي اثاث حق البيت. قال يدبر ما عليك يدبر. هو ما يبي فاتح المرة بالسالفة ويبي يتزوج، وهذا كله تخطيط المرة اللي بالرياض، لأن هذا اللي المرة اللي بالرياض عارفة الفقريات اللي ما يحبن رجالهن، الفقرية اللي ما تحب رجلها بس اسم رجل، إني متزوجة وعندي رجال بس. أما في حريم لا والله لو تعطيها الدنيا كف ورجلها بكف تختار رجلها، والدنيا كلها بكف ولا شيء. هم الفقريات هذولي اللي بس اسم رجل، عندي اسم رجال، أهم شيء جيب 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 جيب. هذه المرة تعرف النوعية هذه. اي بالله هذا التخطيط. قالت له الحين قال وش المطلوب؟ قال نبي نثث البيت، ابي اثث البيت وكل حاجه. قالت له اثاث علي، ما عليك، خذ هذول فلوس. حولته الفلوس وقالت عطها نمرتك ام عيالك وقول اثث البيت اللي تبغينه، ترى هذا البيت بيتك. وفعلا اعطاها الفلوس واثثت البيت كامل. هذا طاير رايح للسوق، رايح يا ويل الله يخليك لنا، والله يخلي الشيخ لنا، الله يخليك لنا. يا من اثث وسكنوا بالبيت. يوم سكنوا قال انا بروح للرياض غدي في شيخ بيزلق يمين ولا يسار. قالت ايه راح. قالت الحين ما في فلوس، والله يروح للرياض ويعقد على المرأة بالزواج ويتزوجها. يوم تزوجها ويتحرر له دينه اموره وكل شيء، ويقعد شهرين عنده. كل ما تكلم ام عياله القديمه قال والله انا اكد بالرياض. وعلى هالموال هذا اذا جاء عند امرته القديمه قلت دخل، ما من دخل، وهي تقول له رح يا ابن حلال للرياض. وعلى هالموال هذا لا راح للرياض، الدهر بقى القديمه قام يعطيها، وسانع على هالموال. وجاء ولد وسماه سيف. بعد ما جاء الولد عاد هني العلم. قالت هالمرأة الجديدة اسمع يا نايف، علم مرتك القديمة انك متزوج بالعلم هذا. وش العلم يا ام سيف؟ قالت العلم راح لم حق الذهب واشترى له ذهب، واشترى له الامور. ام سيف تحب نايف، تحبه، وهو بعد استانس عليها واستانست عليه، ويشتري له ذهب. وراح لم امرته القديمة وعطاها الذهب اللي قالت هذا لي. قال لي هذا لك، واسمع يا مرة تراني متزوج لي سنة. وهي تشوش تنظر له. قال تبغين تقعدين ببيتك هذا بيتك، ما تبغيني عندك أنا بروح لمرتي اللي بالرياض. غير العلم هذا ما عندي، وهذه هديتي مني لك، وانتي فكري وانا الليلة ابي اقرر. هي انصدمت يوم مشى وهي تلحقه. قال تعال يا ابو فلان، تعال. قال وش عندك؟ قال تعال يا فلان. قال وش تبي؟ وهي تبكي طبعا، لها بتساهي، بس انا ما اقدر اقول لك ما تقول كذا، لها بتسا. قالت بس اطلبك طلب واحد بس. قال وشو؟ قالت لا تجيبه عندنا بالديره هنا، خلها بالرياض، لا تجيبه، لا تفكر تجيبه. قال لا ابدا ما افكر اجيبه ولا شيء، لكن لا نقص شيء، تبغين شيء نبشري بعزك، انا ابو عيالك. قالت بس اهم شيء لا تشوفها عيني. قال خلاص. عاش مع حريمه الثنتين موجوده هذه بالرياض، وجابت ولد ثاني بنت اللي بالرياض. المرة القديمة تناديه، تدري وش تناديه؟ تقول لرجلها، تقول له ابو سيف. تناديه يا ابو سيف، يا ابو سيف، يا ابو سيف، يا ابو سيف، وتكلم هذيك بالعياد تعيدها عمتي. بالله تناديها يا عمتي، يلا هذا الفلوس. فهنا انا اقول ان المرأة اللي تفكر التفكير هذا، بعض الحريم يفكر ان التفكير هذا برجالين، ترى ما يجوز. اهم شيء انك تحافظين على رجلك ولا تضغطين عليه، ترى الحياة صعبة وتضغطين عليه بعد. انت لا تضغطين عليه، تفكرين من جانب ويجي جانب يكسر جانبك. اي واحد عنده قصة يراسلني على الرقم هذا، لا يقول لي السلام كيف الحال شلونك، على طول يبدأ بقصته، يسجل صوتي قصتي كذا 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 على الرقم هذا مخصص للقصص. وعطوني انتم فائدتكم من القصة هذه،
ابي انزلها ستوري.